هنايا نسم صغيرة ما ايه مستير قادما من أحزانكم وهواكم أتحدى جميع من قتلونا. قادما من أحزانكم وهواكم أتحدى جميع من قتلونا. قلبي المنفي انتماء لفجر لخص الكون قبلة وجبينا. شاعر ما سيخلع الموت عنا ويقفي بلاده الياسمين. ربما ينفع الحنين ولكن عطش الروح يقتضي أن نكون. مقطع من قصيدة إلى بلاد أو امرأة تشبه الياسمين. ربما تكون تونس وربما تكون قفصة وربما يكون هذا العالم. تخط على كتفيك القصيدة مذ أدركت أن روحك مسكونة بالطيور، وأن بريقا على مقلتيك ينادي يثور، ويحول جفنك مهدا لعمر الصغير. حدث ما يوجهها حول عطرك سربا من الخيل فرت من الشعراء، ويحملها فوق سجادة لم يطأها جبين، ويجلسها باقتدار على كتفيك. القصيدة تفلت من بلد شق باروده كل شيء سواها، فتفلت تقفز تأتي إليك وتفرح بالصبح حين يوهج فستانه كالعروس. القصيدة تنتظر الصبح من بعد موت يمر كئيبا على صدر طفل بريء خبير. القصيدة تنتظر الصبح في كل يوم يحاول تفنيدنا كي تعد إليك الفطور. فيا نظرة الظبي للحرب يتعبها أنها لا تدور سوى كي تدور، حيث أسأل من أي ما وطن شردتني الحياة ومن أي دمع ذرفت. أموت مرارا مرارا فقط كي أقول وقفت. فيا نظرة الظبي للحرب هلا ثبت قليلا، هبيني لأسطورة الشمس والحزن فيها، هبيني إلى عمرها المستجد إلى جسمها المستبد، هبيني لوادي شرارتها وبراءتها إذ أمد على عشبه قلقي فتزول الصخور. تحط على كتفيك القصيدة حتى وإن كنت ترتحلين، فلا بأس إن غبت أو عدت إني أرى كل شيء هنا. يا سمين يا سمينا كان هذا الشعر من قبل الكلام. يا سمينا كان هذا الشعر من قبل الكلام. يا سمينا كان هذا النسم من قبل انتباه شد أرواح الحمام. يا سمينا كان عش الأرض فيه امرأة أولى تدفيها وتسقيها وتكفيها قليلا من طعام. يا سمينا كانت الأوطان لكن قبل أن يهوى سلاطين عراة كل أنواع الحطام. لا لشيء تكتب الأشعار فيك، لا لشيء تنزف الأقلام، لا لشيء غير أن الصمت لا ينفعنا حين يصير الموت بعضا من عبارات السلام. يا من تعلمني
يا من تعلمني بأن الحرب والتاريخ والسلطان والأوطان والأعلام والخوف المعشش في الهواء وفي دساتير البلاغة مجلس النواب جندي الرجولة والخرائط والمشانق والمسافة بين قصد الانتباه وبين شعري كله يفنى ويبقى وحده بعد الرحيل عناقنا صلبا كملحمة وكوني الهشاشة كالحنين. سأكتب عنك بكل حواسي 5 لهذا الجسد، والبقية في كل غصن وسوسنة وامتداد سماء زبد، والبقية في كل طفل ونظرة عين مقاومة وبلد. ولكنني قبل سوف أفتش عنك لأعرفني أو لأبصرني في غناء وأحجية خبأت صوت أمي، فيحفظها العندليب المشرد عن ظهر قلب، ويسمعها قلب مستضعف عاشق ساح فيه الشرود، غناء سيكتبنا فوق أوراق أحلامنا ويوزعنا، ثم يبقى وحيدا يقطر لحن نهايته اتجاه وحيد ولا ينتهي، كلما يغمس الغيم أشكاله أو يخبئ كوب من الورد روحي، وعند احتمال قدومك تنتظر الكائنات كأني سأحيا لأول ثانية، كأني سأحيا لآخر ثانية للأبد.